أسطورة إيزيس وأوزوريس هي أسطورة من أشهر أساطير الأدب الديني عند القدماء المصريين. والأدب الديني هو الذي يتناول الحياة بعد الموت وعقيدة البعث والخلود من وجهة نظر القدماء المصريين. والأسطورة هي قصة خيالية أحداثها غير واقعية، ولكن الهدف منها تقديم العبرة والموعظة. والأسطورة التي بين يدينا تحكي أن قدماء المصريين تخيلوا أن الأرض والسماء ذكرا وأنثى أنجبا من البنين اثنين هما أوزوريس وست، وأنجبا من البنات اثنين هما إيزيس ونفتيس. وكان من العادات القديمة في قديم الزمان أن يتزوج الأخ الأكبر الأخت الكبرى والأخ الأصغر الأخت الصغرى، فتزوج أوزوريس من إيزيس وتزوج ست من نفتيس. ثم تولى أوزوريس حكم البلاد باعتباره الأخ الأكبر، فأحبه الناس لما قدم لهم من الصالحات، فجعله رمزا للخير، فقد علم الناس الزرع وخطط لهم القرى والمدن وشرع لهم الأحكام والقوانين. ولكن قوى الشر المتمثلة في أخيه ست لم ترضى بذلك، فسولت له نفسه قتل أخيه أوزوريس. وأقام ست لذلك حفلا عظيما دعا إليه كثيرا من المدعوين، وكان بالطبع منهم أخيه أوزوريس. فأعد للحاضرين مفاجأة، أحضر لهم تابوتا من الذهب وقال: من يأتي هذا التابوت على مقاسه فهو ملكا له. وكان في البداية قد صنع هذا التابوت على مقاس أخيه أوزوريس، فتبادر الحاضرون في قياس التابوت، ولكن بالطبع لم يأتي على مقاس أي منهم. وجاء دور أوزوريس، فما لبث أوزوريس أن اضطجع داخل هذا التابوت، فقام أتباع ست بخلق التابوت عليه، ثم ألقوه في نهر النيل، فجرفته المياه وألقته في البحر المتوسط، ثم جرفته مياه البحر المتوسط وألقته على ساحل فينيقيا. وما لبث أن نبتت عليه شجرة عظيمة لتخفيه عن العيون. ولكن زوجة أوزوريس الزوجة المخلصة إيزيس ظلت تبحث عن زوجها وتدعو الآلهة أن تدلها على مكان زوجها، فاستطاعت إيزيس أن تصل إلى مكان زوجها، فقامت بإحضاره إلى مصر وأخفته عن العيون في أحراش الدلتا، وظلت تدعو الآلهة أن ترد روح زوجها إلى جسده، فاستجابت لها الآلهة وعاد زوجها إلى الحياة. فظلت تصرخ من شدة فرحها بعودة زوجها، ولكن شاءت الأقدار أن يكون ست في هذا المكان، فسمع هذا الصوت فجاء إلى هذا المكان، فوجد أخيه أوزوريس قد عاد إلى الحياة، فقام بتقطيع جسد أخيه إلى 42 قطعة بعدد أقاليم مصر، وألقى كل قطعة منها في إقليم لكي يتفرج جسد أخيه. ولكن إيزيس قد حملت من روح أوزوريس وأنجبت ولدا هو حورس، وظلت تربيه وتخفيه عن العيون إلى أن كبر حورس وظل يجمع الجيوش ليستعيد عرش أبيه، ودخل في حروب مع عمه ست، ولكن انتصرت في النهاية قوى الخير، وحكمت الآلهة في هليوبلس بين المتخاصمين، وحكمت لحورس بعرش أبيه، وعاد حورس حاكما لمصر
مكان أبيه. وتدل هذه الأسطورة على أن الظلم لا يستمر، ولا بد للحق أن ينتصر في النهاية.